player باسل. Player باسل. من موسم لموسم رائد بكل شيء، مختلف عن بقية العالم بكل شيء. نسبة التألق، حديث البلد اللي عمل trending number 1، chapeau bas. الجمال، شو حلوة انت محلى البرنامج، والهضامة عم بتزيد هالسيسان. وهالخميس أحداث ومواضيع شاملة رح نطرحها، وشخصيات عديدة رح نستضيفها. Love you. حديث البلد مع منى أبو حمزة. بس يكون عندهم منبر مثل هالمنبر خليهم ينظروا علينا. سي منى. الخميس بعد علاقات خاصة على ال MTV.